معنا، مرحبا بك. بارك الله فيك. مرحبا بك. بارك الله فيك. غنسمعوا حنا في دردشه، غادي نسمعوا الحقيقة ديال الزعفران. الزعفران كضربوا تمارا نتوما كفلاحه ديال الزعفران في تاليوين، شحال كتبيعوا؟ كان قبل هذا الشهر 280 الكيلو الغرام. سمعوا المغاربه، تندوي على الزعفران اللي جاب لي الزعفران الحر ديال الدار ديال. الا جبتيه ودرتي ليه l'emballage وصوبتيه وقاديتيه وسبونسوريزيتيه في الانترنت، تبيعو على الاقل 25 درهم للغرام، وكاين هنا ب 30 درهم للغرام. انا لا جبتو غندير ليه ثمن مناسب 25 درهم للغرام. رابح ولا ما رابحش؟ رابح. شكون اللي كيضرب ثمن اكثر؟ ماشي حنا البياع والشراي، الفلاح. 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 دائما تنقول للدولة خاصها تعاون الفلاح، لان الفلاح هو مصدر العيش ديال الناس اللي في المدينة اللي هما كاع زاد شدنا واحد الدار تما سميتو دار الزعفران. دار الزعفران. دار ما الزعفران. بلا ما تذكر حتى شي واحد، صافي ماشي مشكل، حنا نهضروا غير على الفلاح وعلى الله يسخر لكل واحد. دابا في كاين الخلل، الخروف كيضرب الفلاح كيضرب تمام. اجي نسمعوا الخروف شحال داير عندك دابا. الخروف المليح عندكم شحال داير؟ 60000 ريال، 70 المليح. اسمع مزيان، تندوي على البلدي، تندوي على الخروف البلدي المليح، تندوي على الماكلة، تندوي على الجودة، تندوي على الصحة، تندوي على فالخروف البلدي لا يقارن بشي خروف اخر. غتجيب لي انا خروف ديال مليون جوج غير بغيتي تعيق على حبابك وصحابك وجيرانك. اما لا بغيتي الجودة وبغيتي المليح، راعي في الجبوج وفي الكروش وفي العرعار وفي كذا وفي الى اخره وفي تيزغه، كتاخذ الخروف البلدي ديال تيم حضيت، ديال ازيلال، ديال تاليوين، ديال كتمشي للمناطق الجبلية كتجيب خروف حولي، يعني تاكل اللحم والشحمه، والشحمه تعالج من الكوليسترول، الشحمه كتحيد السموم اللي كاينه في الجسم. تنهضروا على الشحمه ديال الخروف ديال بصح، كتحيد عدد ديال الامراض، تقوي المناعة. نعم سيدي، اي لما في راسك. وكتحيد بوزلوم، بوزلوم عرق النساء، كتحيدوا الشحمه ديال الخروف. تكلم عليها الحبيب صلى الله عليه وسلم، عليكم بآلية شات عربي. كاع اللي كيعاني من عرق النساء يصايب كريم بالشحمه ديال الخروف البلدي، شافاك الله من الظهر والركابي وسيدي يزكي. المهم دابا لاحظتوا ولا ما لاحظتوش شكون اللي كيعاني؟ هو الفلاح. الفلاح شو يدير مسكين كيدير، شو اليدين كيديرين؟ الفلاح اللي كيدير تما. شو مسكين اليدين ديال اليدين، والله حتى ديال تماره، ديال تماره ديال بصح. يعني اليدين اللي كنقول انا اللي قبلها الرسول صلى الله عليه وسلم هي ايد الفلاح، ايد اللي كيخدم. اذا كاين المشكل اننا انا مثلا زين الدين غنجيب من تيليوين، غنجيب الزعفران 280 غنبيعو ب 500، شحال ربحت؟ نديرو حنا 300 ريال، ربحت 10 دراهم، ما هاز ما حاط ما مكرفص ما والو. حقا انا فيا شوية ديال العياقه عندي مع السوشيال ميديا، حقا انا عندي شوية العياقه مثلا، ولكن هل اللي ضارب تماره مزيان؟ الفلاح. هو الفلاح. عرفتو شحال كيضرب ديال المساحة؟ يلاه كيخرج كيلو في العام، في العام مخير فيهم، مخير فيهم كيضرب كيلو، كيلو غيعيش فيه العام كامل. واجيو تسمعوا اللوز البلدي بشحال فروسكم. كنقول لكم الاثمنه، وملي كنجيب السلعة تيبداو شي وحدين يستهزئوا بيا. علاش؟ بحال ملي قلت الخروف، قلت الخروفه شريتها ب 35، جاو شي وحدين ما نبيعش ليكم، انا نقول لك بكل صراحة، قلت لهم غتعطوني 100 درهم ربح فيها الماكلة وفيها الصير ديال الخدام. قال لي قلتي لي نعم 35. سيدي ما تشريش من عندي، انا نقول لك بكل صراحة ما بغيتش نبيعها انا كاع. شي وحدين جا حشمت منه، ياك زين الدين راه شفنا الحوليات عندك، حشمت. قلت لي غادي تعطيني 100 درهم غتبقى عندي الغلم حتى السبت ولا الحد تجي دير، يعطيني 100 درهم ديالي ديال الماكلة والصير. قال لك لا، قلتي 35 حيت كان حمار، لا ولكني درت على وجهكم، ما نقول لك 7 كذبت انا، لا ما نكذبش على راسي. تعطيني 100 درهم رباح ديالي ديال تماره فقط، ما عطيتينيش الرباح. علاش؟ بغيت السوق يهبط في المغرب، ولكن كاينين بعض الناس ما كيستحقوش. انا قلت لكم دابا، انا جبت لكم راس الزعفران، جبت لكم اللب ديال الشخص في بلاصة الزعفران. الزعفران 300 ريال، حيدنا 280، 300. الا غلا شحال؟ 330 زعما اللي كيزيد دابا 330. الموسم ديال الحج. الله يجعل البركة، الله يجعل البركة. الا ربحت 150 ريال في الغرام وعام 100 ريال في الغرام، ونشجعو وغنشجعو وغناخذ من عنده السلعة وغنجيبها لكم هنا وغنبيعها لكم وغنربح معاكم حتى انا واحد شوية، والله يجعل البركة. ولكن غادي يكون العوين ديالي لهذا السيد، هو الا قلت لي تما انا عندي الحمد لله الناس كيجيو عندي بالمئات وما يتقداو من عندي، وهنا غنكونوا عاوننا هذا السيد هذا. لما غناخذوش ب 180 ريال. الفلاح عنده غير تماره. اخويا اسماعيل بارطاجيو الفيديو باش نوصلوا حتى للخروف حتى هو، نقولوا بشحال الثمن اللي كاين في المغرب دابا. تندوي على الخروف، ماشي داك اللي شاد ليا واحد هاز خروف في مدينة خريبكه، شفتو حشومه كاع، هاز خريف باقي كيرضع وكيقول لهم هذا راه ب 35000. حشومه. شنو بغيت تخلعنا حنايا؟ حنا راه عروبيه ما كنتخلعوش، خلع شي وحدين اخرين. اما هذاك ديال 34000، ها هي دابا خروفه تبارك الله داو منها الناس اللي قراب ليا وداك الشيء، دايرة 32000 ريال. شحال غتبيع عندنا ب 50 درهم؟ شنو النية ديال بنادم؟ اش قلت لكم؟ انا كنقول لكم شحال باغي، بشحال غنشري من عندو ب 340، وغنشري من عندو ب 400 ريال، غنبيع لك حتى ب 500 ريال اسيدي، نبيع لك ب 600، عندي 10 دراهم فيها صير وفيها كذا وفيها، نربح معاك 10، نبيع لك انا ب 25 درهم، قانع انا 100 ريال، عطيني انا 25 درهم. وهاد السيدة هو قلت ليه غادي نعطيك انا انت 20 درهم، نعاونو نشجعو، وانا نبيع لك على 5 دراهم للغرام. يلاه حيدوا ديك العياقه فيكم اصاحبي، راه هادشي باش ما كتنجحوش، انت غتبيع لينا ب 50 درهم، انت شكون اللي كتشري من عندي؟ انت لقيتي حتى باش دير لي couche راسك، بقى تشري من عندي الزعفران. لو بغيتي نحترمك احترمني، الا بغيتي نحترمك احترم. ندوزو دابا الحمد لله جيتي عندي، اش كنتي كتعاني مناش؟ من الودن. دابا بخير الحمد لله. كان عندك شنو؟ كاين الصداع. في الصداع، ما بقاش صداع. شوية دابا، شوية بقى في واحد شوية. ما كذبش، باقي شوية. الحمد لله ماشي بقى. بفضل الله. الحمد لله. ها هو خدا جوجات ديال العنبر، ها هما جوج زيت العنبر، ها هما فابور فابور، ويستاهل كل خير لان خيره سبق خيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتعاني من البرد القديم وسبب لك مشاكل ديال حريق البول مثلا، او تبول مقطع كما كنعرفوا عند بزاف ديال الرجال، وسبب لك مشاكل في الفراش ديالك مع الزوجة ديالك. فاليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم منتوج اللي رائع باذن الله تعالى، غير هو اللي ياخذ هذا المنتوج هذا ما عليه الا يصبر، لانه كيعطي واحد الحريق عند الخروج ديال الميكروب النبوله. الرقم الهاتف ان شاء الله للتواصل باش يوصلك المنتوج ان شاء الله فين ما كنتي، 06 66 63 58 50. نتمنى لكم ان شاء الله الشفاء. خيره سبق خير، وحنا معروفين بالكرم والضيافه، ما يمكنش بنادم جاي مكبر بك وغادي تتخلص منه. بقى فيا واحد اللي تخلصت منه البارح، قلتها لمولاس الدار دابا، بقى فيا واحد تخلصت منه وسمح لي بزاف، جا مسكين جايب لي واحد البركة ما عرفتهاش شنو هي، ما عرفتش كاع. هادو cadeau من عندي حتى انا، اللي كبر بيا كنكبر بيا، هاك cadeau ديالك. هذاك اللي بقى فيا هو البارح، تصوروا انت راه غتعرف راسك، راه ندمت نور على نور، وتاكد ندمت. عرفتي ملي حليت هذيك ما كاينش اللي غيديرها كاع. عرفتي ملي جا هو وعائلته، هو وصحابو من تطوان، عرفتي مسكين قال لي هاك وحطها وزاد، ما عرفتش شنو دار، تخلصت من عنده. عرفتو ملي حليت داك الشيء وشفت داك الخير، قلت علاش تخلصت من عنده، علاش راك بقيتي هو الاخر. السيد مول تطوان سمح لي بزاف، وإلا ما اتصلتيش بيا اقسم بالله ما نسمح لك، حتى كادوك عندي احسن من داكشي اللي كات. والياسين انت عطيتك الواتساب ديالي، الله يرحم باك لا بغيتي ترتحني وما نسمحش لك. كمل السي زيدان، كمل. الا ما الله يرحم باك تواصل معاه. قال لي مسكين مرحبا بك في تطوان، جاب داك الشيء حطوه هنا، انا ما ديت ما جبت، تخلصت من عنده مسكين في الزيت. فاش بدا مشى حشمت والله حتى حشمت، كنقول لكم اللي في قلبي. خليه راه خليته. دابا الحولي شحال داير دابا حاليا؟ كاع الا تنقول المليح. المليح. المليح ديال الحولي. المليح 70000 ريال. تنقولوا المليح ديال الحولي، المليح ديال الحولي. واللي moyen؟ moyen من 30. 30000. يا. تالي حتى 70000. حتى 70000. هذا لا بغيتي تمشي تاخذ المليح من الجبل 70000. 70000 ريال. عرفتوا هادو كي دايرين يا صاحبي؟ الماكلة نقية. ماكله نقية والزرع ولا قال لك، لا قال لك الامازيغي يعني الناس ديال الجبال قالوا لك المليح المليح، راك عزيز وانتم كذلك. ابو زبال كنعبر عليه زيد معقولة كنعبر عليهم ولا لا؟ وراه من المتتبعين ديالي. مرحبا. ياك؟ أي. كتفرج فيا؟ ديما ديما. الحمد لله. ديما. الله ما يبارك. كناش تنشوف كل الفيديوهات ديالك. سير الله يحفظك والله يطول في عمرك يا رب. امين امين يا رب العالمين. قلنا الحولي من 30000 حتى 70000. المليح. الزعفران جملة من 200. كاين 280 دابا 330 دابا. وما مزور ما والو الفري. مزور ديال الفلاحة. القلب الكبير وانت كذلك شكرا. صراحة راحة direct انا كنقول. الزعفران كيبدا من 280 حتى 330 ريال. 330. وهذوك اللي كيشريوه كيبيعوه ب 400 ريال. تيبيعوه ب 400 ريال جملة. 400 ريال جملة. بحال دابا اللي بغى ياخذ الجملة من غير الشريف غياخذو ب 400. اذا انت انا غناخذو من عندك ب 400، انت غتجمعو تما ب 280 ريال وانا غناخذو من عندك ب 400 ريال. مرحبا. مزيانه؟ مزيانه. مخيرة. وعرفتي مسكين بالقناعه قال لي بزاف هادشي. مخيرة. الله يتقال. قلت لي اللوز بشحال؟ قال لي اللوز البلدي داير شحال؟ 1300. 1300. بشحال كناخذوه حنا هنا؟ 2400 ريال اللوز البلدي. باش كناخذوه من هنا من البير جديد وكازا كناخذوه ب 2400. تندويش على ديال اسبانيا وتندوي على البلدي.